ساعة ما رعشتها شوية. الكلنا عندنا حاجات نكرهوها وقاعدين نشوفوا فيها تقلق فينا كل يوم، حاجات بسيطة وصغيرة أما تقلق يا صحابي، معناها متاع تطيش روحك في واد، معناها تخنق روحك بجبالك. نكره كي نبدا نهار كامل نقرا وبابا ما يدخل كان كي انا نمس التليفون. معناها هذه قرايتك يا سيدي، في بالي بيك تقرا شدتني التليفونات خويا، اقسم بالله نهار كامل شوي. معناها اشكل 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 اشكل، والله نهار كامل نقرا. وشبيه الضوء ديما شاعل، تخلص فيه من جيبك؟ إيه ماني نقرا. تخلص فيه من جيبك؟ إيه ماني نقرا. تخلص فيه من جيبك؟ إيه ماني نقرا بيه. من جيبك، تخلص فيه من جيبك، OK. ونكره الوالد يبدا يخرن على الضوء. نكره كي نبدا لابس كلاست مقطعة ويلزوني باش نحي الصباط. امين امين، الزربيه مازال كي مسحتها، نحي الصباط. لا شنو اللي لا؟ امين نحي، امين نحي عاد، امين لا، امين نحي. لا. نحي عاد امين. لا لا. امين نحي الصباط. باه. شنية هذا؟ شنية وتخبي فيها النقبة؟ معناها ريتك راهو ريت، وانت apparemment كلاساتك كلهم هكا منقوبين تمشي بها. يا والله حوال، يا والله حوال. ذيك على انت كي قلت لك نحي السبادري ما تحبش نحي السبادري، ها؟ راني فهمت تو الحكاية. ونكره العباد اللي تحكي بالبزاق، امور ريقة خويا normal. عسلامة، اش تحويلك؟ اش كلمة؟ اش كلمة؟ نمشيو مع بعضنا اليوم ولا كيفاه؟ اش كلمة؟ اودي انا. يا ولدي ابعدني. نكره كي نمشي لبلاصة وما نفهمش المنيو. عسلامة مسيو، مرحبا بيك، تفضل تشرب حاجة، تاكل حاجة؟ اي اي، اعطيني اي calamar sauté، calamar sauté dansé، calamar dansé. حتى كان تقولها صحيحة لازم ال serveur يزلعك من بعد. Alors ال menu بالضبط تحبوا double extérieur ولا intérieur cuir double bague؟ كيف بالضبط قل؟ يقول لي عاد، يجاوبني عاد. يا صحابي. ونكره العباد اللي تعمل صوت في الماكلة كيما السيد هذا، معناها. ونكره العباد اللي تبدا عرقانة كيما السيد هذا وتزيد تعنقني معناها. العرق ذاك صاحبي. شد شد شد. نكره كي نحط écouteur في جيبي مستوي كي ندخلو يخرج كاراتيه. ونكره كي طفل يبدل رايه خاطر juste فما طفله قاعدة بحذايا، امان ما عادش بدلوا رايكم قدام البنات، امان. امين اسمعني، باش نحكي لك فازة ضحك على الاخر، قال لك فما prof نتاع anglais قالت الواحد قالت له speak، يا اخي قالها ما بيا سي، ما بيا سي. تحكي لي فيها وعامل هكا فرحان، اقلب منظرك، اقلب منظرك، اقلب منظرك، امشي. امين خلينا نحكي لك نكتة. احكي لي حبيبي، احكي. فما prof تاع anglais قالت له واحد speak قالها ما بيا سي. اجي عنقيني على الفازة. معناها اجي عنقيني، اجي عنقيني على الفازة بابا، تستغل بابا، انت تتذومري معناها، تتذومري وتكشخ معناها كأنك عمرك ما سمعتها في حياتك. عمري ما سمعتها والله. ما خلص عليك عشية على الفازة حبيبي. والله ما ندخل فيك كاراتيه على الفازة. سكر فمك هاك معايا. Oh, luxury. Chitty ching ching, could buy anything, cop that. Oh, collard greens, 3 degrees low, make it hot.